واخذ. وين ما تروح تلقاه. ولا تجينا من الذكر. شهد الشمري تلتقي بالفنانين العراقيين، وتحرج فهد بقصيدة ويصفق لها. هلا هلا. هلا ستي ناس، شلونك؟ شو اخبارك؟ يا اهلا وسهلا، هلا بيش، نورتي. اخبارك؟ اشتاقت لك حبيبي، الله يسعد قلبك حبيبي. استريح استريح يا عمري. هلا استاذ، شلونك؟ اخبارك؟ نورت العراق. الله يسعد ايامك. الله يفضل صحتك كل حبايبي. يلا اشوفكم، اشوفكم. هلا وسهلا، هلا بيك، كيف حالك؟ تمام؟ شلونك؟ الله يبيك، هلا والله، هلا هلا. هاي هي، انتهت كل المواضيع، ولا تفتح بعد وياي صفحة. يا صفحة البقى تظل بس الجلاد، وعليه مكتوب حبك راح امسحه. واخذ الباقي. وين ما تروح تلقاه. ولا تجينا من الدقن فتحة، وأرض صحراء صيرا مرتج الموت، ولا أقبل تبوس بجسمي مسحة. واضحك مو علي، على عايز بيك يمن ما فارق بيك الزاد ملحة. يمكن يصحى تمثالي ويحاكيك، وأكد لك ضميرك عيب يصحى. وشيل الثوب النظيف تلبسه وياي ها باقر، وسواد بروحك شماط وصفحة. ردتها العشرة حلوة تخلص وياك، ونعم خلصت، ولكن صورة ملحة عندك عين. انت لمن تجي؟ مو بالقوة، مو مصر طاووس ها؟ لا والله هو، ومو بالقوة، مو بالقوة، مو مصير طاووس، ولا خير شرط من لزم سبحة. الليل اسود نعم، بس يكتم اسرار، عكس وجه الصبح سرك يفضحه. خذيت دروس منك حصة اجيال، بس جيب الوقح درسك يشرحه. اللي يحب من شاف حبيبه يريد تذكار، مو يتلاوى حتى يشيل رمحه. اللي يحب يحجب حبيبه ويلي يحبون، وتعاين على الملامح تلقى فرحه. وانا اضطر تسمعني شمات. انا اضطر تسمعني شمات، تعاين على الجرح ينزف ومسح. الله، والصفق ولك عين والصفق. مو علي، اكيد مو علي.